الماء دي في كوبايه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جاية ليه؟ ده أنا جاي أبارك لأجمل عروسة. طب سيبوها سيبوها. سلام. أعوذ بكلمات الله التامات. بسم الله. اشربي يا عروسة. لا ليه؟ دي كويسة ما تخافيش. لا برضه. طب اهو. بسم الله. يلا صلى على النبي. صلى على النبي. صلى على النبي. بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهم ومن كل عين لامة. أعوذك بكلمات الله التامات من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك. بسم الله. بسم الله. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عدد أنفاس البشر. اللهم صل على سيدنا محمد عدد أنفاس البشر وعدد حبات المطر. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكون لك بها شفاء من كل داء. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. قوموها كده، تعالوا معايا تعالوا. بسم الله. دخل الأوضة هناك. بسم الله. بسم الله. يلا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله. طب الله يكرمكم، استنونا بره بس شوية. استنيني بس يا حاج. شايلة فين؟ هو ايه؟ شايلة السحر اللي انت قاسية بيه الغلبانة ده فين يا مؤذية؟ سحر؟ سحر ايه؟ انطقي قسما بالله قول لهم بره. بص ايه؟ استر عليا. حسبي الله ونعم الوكيل. فين؟ طمني يا شيخنا. الحمد لله. الحمد لله على سلامة مراتك. الله يسلمك. أنا عايزك مشوار مع نور عماد فين أبوك. يلا. السلام عليكم. بسم الله. السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. بسم الله. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هو ده المدفن بتاعنا. استنى افتحه. لا لا استنى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. امسك لي كده يا عيسى. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. استغفر. استغفر. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد.
وهو ده السحر. مين اللي كان عامل لي السحر ده؟ بقول لك يا هيثم، البيت اللي انت عايش فيه ده ملك ابوك؟ اه. طيب انا عايزك تاخد مراتك وتروح مطرح تاني. مرات ابويا اللي عملت كده؟ تعمل إيه انت وهو عندك هنا؟ ازيك يا عم عوض؟ انا هيثم ابن الحاج ابراهيم مرزوق. وبتعمل ايه يا استاذ هيثم هنا في نصاص الليالي؟ لا والله لقينا السحر ده في المكان اللي انت بتحرسه يا عم الحاج. سحر؟ اعوذ بالله اعوذ بالله. راعي ربنا في المكان اللي انت بتشتغل فيه. حاضر يا مولانا، لا حول ولا قوه الا بالله. سحر؟ لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. ريحني يا شيخنا، مرات ابويا اللي عملت كده؟ يا هيثم يا حبيبي ما تسالش عن التفاصيل، خد مراتك وروح مطرح تاني وان شاء الله ربنا يسعدك. مبروك يا عريس. وهات الموبايل ده، توكل انت على الله وانا هتصرف في ده. الله يبارك فيك يا شيخ. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. مدد يا رب.